هاد الفطائر هادي غادي توفر عليك بزاف ديال الوقت والمجهود، وغتوفر عليك لوقيف في الكوزينه، وغتحتاجيهم بزاف في رمضان. كيوجدوا في وقت وجيز، سهلين غير في المقلاة بدون فرن، وبحشوه اللي انت كتفضليها. كيجيو خفاف ورطبين كيذوبوا في الفم، والاهم من هادشي انهم سهلين واقتصاديين. خليك مع المقادير وطريقه التحضير. ولا اول مره كتشاهدي الفيديوهات ديالي كندعوك للانضمام الى القناه والصفحه ديالنا على الفيسبوك. لتحضير هاد الفطائر كنحتاج بيضة واحدة، ملعقتين كبيرتين من السكر الخشن اللي هو سكر سنيدة، والملح حسب الذوق. غنخلط هاد المكونات جيدا مع بعض، وغادي نضيف 2 معالق كبارين ديال الزيت النباتي، نخلطو جيدا. ساهلين في التحضير ودغيا كيخمروا واقتصاديين في المكونات. هنا غادي نضيف 2 كيسان ديال الماء دافي، اي كاس بغيتو. الكاس يبقى على حسب الكميه ديال الفطائر، الكميه ديال العجين اللي بغيتو. غادي نضيف ملعقه كبيره من خميره الخبز مع 2 كيسان ديال الماء يكون دافي باش هكذا دغيا كيختمر عندنا العجين. ونفس الكاس باش عبرنا الماء كنديروا 2 كيسان ديال الطحين. درنا 2 كيسان ديال الماء غنديروا 2 كيسان ديال الطحين. درنا 3 الكيسان ديال الماء غنديروا 3 ديال الطحين، ونخلطوا الكل جيدا حتى ما يبقاوش عندنا تكتلات ديال الدقيق. والدقيق تقدروا تصايبوهم بالدقيق الخاص بالحلويات او الدقيق العادي. هذا هو القوام ديال الخليط ديالنا، كيخصو يكون خفيف جاري. كنغطيوه ونخليوه جانبا حتى يختمر. في هذا الاثناء كناخذوا مقلاة غير لاصقه كنضيفوا فيها شويه ديال الزيت، وكنضيفوا الكفته. ولا تقدروا تضيفوا اي حشوه. بالنسبه للحشوه كتبقى اختياريه على حسب الرغبه بطبيعه الحال. ممكن ديروهم بالطون كيجيو ممتازين، كيجيو زوينين بالكفته وكيجيو زوينين حتى بالدجاج، صدر ديال الدجاج اولا دند. غادي نشحر هذيك الكفته مع داك الزيت، ومباشره كنطفي النار وكنخلي الكفته ديالنا تبرد. وفي هذا الاثناء كتكون العجينه ديالنا خمرات وتضاعف الحجم ديالها وانتفخت. كنحركها مزيان باش يخرج من هذاك الهواء والخميره. كنهبط العجين ديالنا ولا الخليط ديالنا كيف شفتوا غير كيخمر كيتماسك، ما كيبقاش جاري كيف شفتوا في الاول. ودابا غادي نضيف الخضر اللي عندي هنايا. الفلافل الالوان، درت الفلفله الحمراء والفلفله الخضراء والفلفله الصفراء. بالنسبه للحشوه تقدروا ديروا اي نوع من الخضر عندكم. بعض المرات كنحضرهم انا بالكورجيت، بعض المرات كنحضرهم بليشو. هنايا ضفت خيزو محكوك طولي، بصله مقطعه رقيق، وحتى الفلفله مقطعه رقيق مزيان. كنضيفوا ديك الكفته اللي شحرناها وشويه ديال الفرماج او الموتزاريلا. وها العجين ديالنا او الخليط ديالنا ضفنا له الحشوه ديالو. دابا غنضيفوا التوابل اللي عندنا: الملح، الخرقوم، التحميره والبزار. الكميه ديال التوابل كتبقى على حسب الذوق وعلى حسب الرغبه. فكنخلطهم مزيان. هي الاولى عاد كنضيفهم وغادي نخلط الكل جيدا. هكا كيوفر علينا اننا نقرصو، يعني كياخذ لنا داكشي الوقت ديال التقراص والعجين وعمر. هكذا كلشي مخلط دقه واحده، وغنطيبوا كلشي دقه واحده. دغيا كيوجدوا دغيا كيخمروا تقريبا 4 ساعات ل 20 دقيقه تيخمروا لنا هاد الفطائر. كتخمر لنا العجينه. كنضيفوا الحشوه اللي كتكون طريه، غير نقطعوها رقيق بزاف باش دغيا كطيب لنا في المقله. ملي كنخلطوا الخليط ديالنا مزيان غادي ندوزو للمرحله اللي غادي نطيبوا هاد الفطائر في مقلاة غير لاصقه. كنضيفوا القليل من الزيت النباتي، كندهنوا المقله ديالنا مزيان باش الفطائر ديالنا ما يلتصقوش. النار تكون متوسطه، تكونش مهيله وما تكونش مرتفعه بزاف. كنضيفوا كميه من العجين على حسب الحجم اللي بغيتوهم كبار او صغار، وعلى حسب حتى الحجم ديال المقله ديالكم. كنخليها حتى كطيب من التحت وكنقلبها باش طيب من الجهه الاخرى. النار تكون دائما متوسطه وتكون في نفس المستوى، ماشي مره نزيدو مره نقصو. ونتسناو عليها حتى طيب مزيان من الداخل. صافي كنطلعوا نشوفوا واش طابت من الجهه الاخرى. ملي كتكون طابت صافي كنزولوها وكنضيفوا مره اخرى الزيت. كندهنوا المقله ديالنا، وهاد الخطوه دائما كنديروها فين ما حيدنا واحد الفطيره كنعاودوا ندهنوا المقله ديالنا بالزيت. وكنضيفوا كميه من العجين، وكل مره غنضيفوا العجين كيخصنا نحركوا في هذاك الاناء اللي فيه الخليط باش هكا كنهزوا يعني
الخضر وكل شيء مع بعض، حيت ملي كنخليو كينزل كل شيء لتحت. كنخليوها حتى كطيب من الاسفل وكنقلبوها وكنتسناو عليها حتى تطيب من الجهه الاخرى بنفس الطريقه. كنتفقدوها واش طابت ولا لا، وملي كتكون طابت صافي كنزولوها. هنا هذه باقي خاصها شويه، غنردها باش حتى طيب وتحمر لينا شي شويه عاد باش نحيدها. كيف شفتوا الطريقه سهله، هادو توجدوهم الفطور في رمضان وتوجدوهم حتى الكوتي من غير رمضان او العشاء، يصلحوا كوجبه عشاء. هذا الاقتراح غادي يعجبكم بزاف لانه فطائر سريعه التحضير لذيذه في المذاق. وبالنسبه للحشوه تقدروا تنوعوا فيها كيف بغيتوا، وهكا كتنوعوا في الفطائر ديالكم كل مره كيجيوكم بمذاق مختلف. وكنستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل الكميه اللي عندي كامله، ومباشره كنقدمها بالصحه والراحه. كتجي بهذا الشكل هذا، كيجيو فطائر اللي هما رائعين ورطبين، غيبان لكم من القوام ديالهم شحال رطبين، وحتى من هذيك الحشوه كطيب لان قطعناها رقيق. الا بغيتوا المقادير مكتوبه يكفي انكم تضغطوا على العنوان ديال الفيديو وغادي تلقاوها في صندوق الوصف بالعربيه والفرنسيه والانجليزيه. ما بقى لي الا نودعكم ونشكركم جزيل الشكر على الوفاء الدائم للقناه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده. الى اللقاء.